حيل احبها. ايه. حيل احبها. ايه، خلصنا من العتاب. وما دريت تحبني لا، وخايف من اخطبها ما يطونها، وانا واحد طايح وزلمه فقير، وخاف اهلها بقسمتي يلومونها، وخايف يمر يوم تجفيني وتطيح بايد واحد ما يعرف يصونها. الله. وهي ما تنضم وضمها باي مكان، شمس حتى لو ضمها يندلونها. الله. وانا ما بي حيل بقرب كسر اموت، روح جامة تموت اذا يكسرونها. بلاية دقت باب دخلت قلبه هيك، واصبحت عاشق واموت بدونها. من كثر ما حابها ظليت اغار من ابوها وامها ذا يشبقونها. الله. يا اخي تنحط بالقلب شنها العراق. الله. موش بس انا اهلها ما يردونها. اجذب من احلف وحق عيون ابوي، واصدق من احلف وحق عيونها. حق عيونها. قالوا وش تتمنى؟ قلت عيونها. الله. قالوا تعذبك؟ قلت لعيونها. يا اخي كاتلنا خضار عيونها. الدنيا هاي ايش قد كبيره، ومن تروح تصير اصغر من فراق سنونها. الله. الدنيا هاي ايش قد كبيره، ومن تروح تصير اصغر من فراق سنونها. امي من قد ما احبها تقول له خاب هاي اللي تحبها ولك خيعونها. الله. الباب ما تطلع ردت مو على الحرام، لا اخاف الوادم يبوقونها. الله. اي ذهب وتفوت من يم العيون، يا هو يضمن ناسنا يخلون. الله. طيره حره شلون ما يصيبونها، عافيه وجتهم شنو يطردونها. الله. عافيه وجتهم شنو يطردونها. منبرده تغطى بقصيبتها ونام، الجنه ينساها الغفا علمتونها. الله. ترفه بس تجيسها زرقه تصير، وتستحي من اللي يقلها شلون. الله. طولها بقد خلقي اللي تحمل العوز، بكبر روحه وضيمها وظنونها. والشعر لازم عليه يتقابضون اثنين ويكضونه ويمشطونها. لو تحطها ويا اللبن يمكن تضيع، ويمكن بيومين ما يلقون. الله. هذا كله وما دريت تحبني لا، وخايف من اخطبها ما يطلع. الله. الله. الله عليك. التوزيع والبث الشبكي الخادم حيدر هاجر. حيدر هاجر.